كابتن عصام بشير، اليوم نلتقي في يوم الوفاء لحكيم الرياضة الفلسطينية المرحوم الكبير إبراهيم أبو سليم. ماذا نقول لهذا المرحوم الذي انتقل إلى رحمة الله تعالى؟ الله يرحمه ويحسن أعماله إنه فقدنا رجل بمعنى الكلمة، حكيم فعلا، حكيم الرياضة الفلسطينية الذي أدار مدة 17 عام وهو يقود الرياضة بكل حكمة وبكل جدارة. الحمد لله أن ربنا اختاره عنده من الصالحين من جماعة النعيم والسلام. على عملك في لجنة الحكام، ماذا كان دور إبراهيم أبو سليم وأنت تعرف أن المباراة كانت صعبة جدا وهناك بعض الإشكاليات والمشاكل؟ هو بالفعل حكيم للرياضة الفلسطينية، هو فعلا حكيم الرياضة الفلسطينية، وكان أعطى لجنة الحكام أعطاها قوة دافعة كبيرة، وكان لم يتأخر على أي شيء بالنسبة للحكام، وكان فعلا حكيم الرياضة الفلسطينية ولم يتأخر عن أي يوم من مستحقات الحكام، كان يصرفها أول بأول، وهو فعلا حكيم الرياضة الفلسطينية في قطاع غزة.